اهلا بيكم معانا هنا. السؤال القادم سؤال ريليتد للسؤال اللي احنا لسه قايلينه على البرايمري بالمونري هايبرتنشن. فهنا السؤال انا جميل قوي اللي هو a patient with primary pulmonary hypertension and right ventricular failure، يعني عنده primary pulmonary hypertension وحصل complication right failure can be treated with the following medications except. يعني هنا كل دول صح ما عدا واحد بس اللي هو ممنوع فيه. اكسجين سبلاي يقينا واحد في رايت فيلير بالمونري هايبرتنشن، الاكسجينيشن مش يعني زي ما كان يعني هيفيد ومش هيخسر شيء. فازو دايليتورز بتدايليت البلمونري ارتريولز وتحسن البلمونري بريشر، وبالتالي ايه ممكن تفيد العيان ده وتقلل اللود ايه على الرايت فينتريكل. انتي كواجولانس تمام. البلمونري هايبرتنشن الشديد بيحصل على الانتيمات سترين جامد قوي، بيحصل فيها دامج وممكن ايه يبدا ثرومباي تتكون فيها، فممكن انتي كواجولانس تساعد عيانين البرايمري بالمونري هايبرتنشن اللي معاهم رايت فيلير. دايوريتكس من الحاجات اللي ممكن تستخدم في رايت فيلير وتعمل تقلل البلاد فوليوم سنه، تقوم تقلل ايه البريشر وتساعد برضو عيانين ايه البلمونري هايبرتنشن اللي داخلين في رايت فيلير. الحاجه الوحيده اللي ممنوعه في دول اللي هي انترافينوس فلويدز. هو السؤال ده فيه تريكه كده معينه اللي هي ايه؟ انا حاطه على اساس ان هو الانترافينوس فلويد ده ممكن يفيد في حالات، خدوا بالكم دي، الرايت فنتريكولار فيلير اللي سببه مايوكارديال انفاركشن، مش اللي سببه برايمري بالمونري هايبرتنشن. لما بيحصل مايوكارديال انفاركشن في الرايت فنتريكل المسلز فيها انفاركشن، بيضعف قدره الفنتريكل انه يعمل ريكويل، وبالتالي مش قادر يعمل نيجاتيف بريشر انف انه يسحب الايه البلد. فالبريشر اللي يعني كميه الدم اللي بتدخل الرايت فنتريكل بتبقى ضعيفه وبتدخله في هايبوفوليميا ومشاكل. لما بندي انترافينوس فلويدز بنعلي الفيلينج بريشر بتاع الرايت سايد اوف ذا هارت، ونضمن ان هو يدخل شويه ايه دم للايه للرايت فنتريكل عشان يقدر حتى يشتغل افضل. في الرايت فنتريكولار فيلير، يعني هي هنا حاله رايت فنتريكولار فيلير، لو كان سببها بالمونري هايبرتنشن كل دول اكسجين فازودايليتورز انتي كواجلانس دايوريتكس بتستخدم في علاجه برايمري الرايت فيلير اللي معاه بسبب برايمري بالمونري هايبرتنشن. ولكن لو كان سببه هنا احنا بنسال على اللي معاه بالمونري، وبالتالي الغلط انترافينوس فلويدز، لان دي بتستخدم فقط في الرايت فنتريكل لو كان سببه انفاركشن مش بالمونري هايبرتنشن. هنا انت هتدي فلويد هتعمل اوفرلود على الرايت فنتريكل، اوفرلود على البلمونري ارتري، قد تزيد الطينه بله هنا هوت والامر يزداد تفاقما. فالاجابه هنا لهذا السؤال هي ان كل دول ممكن يستخدموا في علاج الرايت فيلير اللي سببه برايمري بالمونري هايبرتنشن، ما عدا الانترافينوس فلويد ممنوعه فيهم، وممكن استخدامها زي ما ذكرت لكم هنا كده. intravenous fluids are helpful in cases of right-sided heart failure caused by right ventricular myocardial infarction. عشان قلنا الالاستيك ريكويل ضعيف بتاع الرايت فنتريكل مش عارف ياخد بلاد، فانا بعلي البريشر شويه عشان اضمن تو فيل الهارت او الرايت فنتريكل. but not with right-sided heart failure caused by pulmonary hypertension. ده انت تبقى عملت overload على البلمونري ارتري. المشكله هنا مش في الفنتريكل هنا. فاذا كان المشكله في رايت فنتريكولار انفاركشن هنا ممكن ادي فلويدز، خدوا بالكم اهو. لكن لو المشكله هنا في pulmonary hypertension، لا برايمري pulmonary hypertension، اي انترافينوس فلويد هتبقى لود اعلى وهي اوريدي في فازو كونستريكشن ممكن تعلي البريشر اكتر، فهتبقى ممنوعه هنا. ففرق كبير جدا لو سبب الرايت فيلير انفاركشن ممكن ادي انترافينوس فلويد تفيل الرايت فنتريكل والهارت، ولكن لو السبب برايمري بالمونري هايبرتنشن افويد تماما الانترافينوس فلويدز. وفي الحالتين رايت سايدد فيلير، بس بنشوف السبب انفاركشن في الرايت فنتريكل ولا بالمونري هايبرتنشن، وبنقرر الفلويدز accordingly.